عندنا هذا سلطان ابراهيم بحري. سلطان ابراهيم. اي، هذا السمك كلش طيب بحري. هاي شلون الاسعار مالته؟ هذا الكيلو مالته 5000. يعني هو بالمطعم هذا الكيلو مالته 5000. 5000، اي، مال تقلاه مالته 5000، اذا تريده جاهز يصير 10000. 10000. هذا سمك السلمون. ايه. هذا السلمون الابيض، وعندنا البرتقال ان شاء الله يوم الجمعة يوصل. هذا السلمون كلش طيب وبيه فوائد هذا السلمون. شلون اسعاره؟ هذا الكيلو مالته 9000. 9000. 9000. تمام، هذا؟ عندنا هذا البياح. شنو؟ بياح مال البصره هذا. كيلو مالته 6000، كله صيد تازه و fresh، اليوم وصل لنا. زين، هذا كله من الخليج العربي؟ كله من الفاو ومن البصره، من البصره. عندنا هذا الهامور، تعالي بس هنا شوفنا شلون تازه. اي، النقنوق مالته. هذا الهامور كيلو ب 9000. كيلو ب 9000. كيلو ب 9000 هذا. تقريبا فوق ال10. هاي فوق ال10 كيلوات. عندنا هذا الحاسون، سمك ناعم ما بي عظم، يعني ما بي سلي، بس لحم، هم كلش طيب، الكيلو مالته 6000. هذا الحاسون بحري وبي فوائد. تمام، شنو فوائده؟ الاوميجا 3 وال D. وعندنا هاي التونه، معروفة التونه. اي، بالكافيار يعني. معروفة التونه، هواي فوائد بيها وما بيها عظم هم يعني ايضا، بس سنسول. كيلو مالتها ب 5000 دينار. شو كيلو ب أسعاره؟ 5000، اسعار جمله، احنا ما نحمل هواي على السمك، اسعار جمله. عندنا هذا الشانك، هذا البحري فاسكار، هذا كيلو 8000 دينار. بس اقلب لي يعني غاد. هذا سمك بحري تازه وصيد و fresh، 8000 دينار هذا. 8000 دينار. كيلو ب 8000 دينار وما بيسلي ايضا، بس سنسول. عندنا هذا همين اسماك بحريه، هذا اللي عندك كيلو ب 7000 دينار، وهمين ما بي عظم، بس لحم، بس سنسول. عندنا هذا البياح الخشن، هذا العماني، هذا كيلو مالته 8000 دينار، بياح مال بصره خشن. كيلو ب 8000 دينار. وعندنا هذا النويبي، هذا 13، هذا سمكة كلش راقي، هاي سمكة كلش راقي، كيلو ب 13، همين ايضا بس سنسول ولحم صافي. عندنا هاي الصبرة، اليوم جيتي تعرفوها الصبرة معروفة. والله صبره. هاي صبر يعني. الصبرة، اي، هذا صبور همين مال بصرة وصيد، ما عندنا مجمد، ما نشتغل بالمجمد. اي، ما نشتغل بالمجمد احنا، بس صيد تازه و fresh. سيف كله حر. سيف البغدادي، اي، كله حر وصيد. هاي الصبرة همين عندنا. عندنا هذا همين حمام صافي همين. شو اسمه؟ يشبه الزبيدي، هذا حمام صافي. حمام صافي؟ اي، هذا كيلو ب 7000 دينار، هذا هم ايضا بس لحم ما بي عظم. عندنا هذا الهامور اللي صورتها الكبيره. عندنا هذا المزلق. ها؟ هذا المزلق، هذا بس لحم، ستيك مال لحم هذا. هذا ستيك مال لحم. هذا بس عظم، ستيك مال لحم. وين عيونه؟ هذا وجهه وعيونه. ستيك مال لحم اللي هو هذا همين نفسه. هذا كيلو مالته ب 8000 دينار.